إضافة التعليقات إلى كود PHP. إن الكود الذي تقوم بكتابته يبدو سهل الفهم عليك في وقت كتابته، لكن عندما تريد مراجعته والتعديل عليه بعد فترة زمنية طويلة يبدو ذلك صعبا. لذلك فإن إضافة التعليقات على الكود تجعل من السهل عليك مراجعته، كما تساعد المبرمجين الذين يعملون معك على فهم هذا الكود. ولكتابة سطر واحد من التعليقات، ابدأ هذا السطر بأحد المعرفين backslash backslash أو المعرف جيز. أما لكتابة العديد من أسطر التعليقات، فإنه بإمكانك ذلك من خلال حصر كتابة هذه الأسطر ضمن معرفي البداية والنهاية، كما يوضح ذلك المثال التالي. قم بكتابة الإشارة backslash ثم الإشارة نجمة، ثم اكتب أسطر التعليقات التي ترغب بإضافتها إلى كود البي اتش بي. قم بإنهاء هذه الأسطر بالإشارة نجمة ثم الإشارة backslash.